انا عندي سيشن مهمه جدا جدا لمسجون، فربنا يعين. سكر سمكرت فعلا، يعني انا سمكرت فعلا. سمكرت شيء عظيم. بس هو راح المفروض ينام بقى بعد البتاع ده. لا عندنا اكشن يا ريس، يلا عشان نجيب بس روبوت. تحس فعلا ان الدم مشي في الله. اوه اوه اوه، اقدر حاسس فيه ازاز اتكسر جوه. نفس تاني. الله. ورقبتي لسه موجوده مكانها ولا؟ يس. ده احساس وعمرك ما هتحسه الا عندي بس. خد نفس كبير. الله. وصلت معاك فين؟ لا هو يعني انا حاسس ان جوه يعني كله كسر. حلو قوي. بص ظهرك. الله. يس. معلش. بس انا خايف، حاسس رقبتي انا مش هنا. خلاص هنا او اي حته اللي انت عايزه. يس. ايدك ورا بقى شوف. شايف دي؟ في وجع هنا؟ لا عادي، خفيف؟ هنا. يعني الجهاد بتاع حضرتك بتتمرن؟ بس بقالي فترة يعني مفيش تمرين، بس طبعا التصوير. ما بتعملش ريكفري، ما بتعملش اي حاجه. لا. مسلسل اكشن اصلا ده بعمل تمرين. اوكي. نفس كبير من فضلك. الله. نفس تاني. الله. ده الجسم كله. لا انتوا زي ما انت لسه في حاجة تانية. لسه بدري. هو اللي جاي ده بقى اللعبه. فعلا. كل واحد عنده مسدساته. فعلا. ده جميل جدا اليوم ده. بص بعدين انك انت لا والواحد مفهوش التصوير كان محتاج بصراحة.
مسكال مساج. يس. بتنام؟ لا عندك اوردر. عندك شغل. دن. عالمي. لسه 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 اقعد اديني ضهرك. انا عايز انام. في شغل يا فندم، في شغل. محمود. ما انصحكش ده اقعد كده بس. شكلنا مننا في التصوير. اقعد. لا وشك كده. لا بس حاسس ان انا في دم داخل في حته ثانيه. خلي بالك انت يبقى في دم في ايديك في المشهد ده. حط ايدك على وسطك. حط ايدك على وسطك. يا جماعه ده ديكور سجن بس. لا ده قلنا في الفيديو، قلنا ان احنا في مدينه الانتاج وقلنا كل حاجه. زق الكوع لورا. جامد جامد جامد. اوكي. الشوط الثاني. يس. دي تقدر من غير اي حاجه. يس. جسمي كله بيطقطق. كله يا استاذ حسن. اهو. انا عندي حاجه مشكله. ايه؟ يس. عندي مشكله. مسكته. يس. دي بقالها من 2009. يس ده البايسبس، التندو بايسبس اللي ماسك. عندي القلب هنا جوه كده. مية. اوكي يس. انا عايز اسمع صوت الطاقه. ممكن تقوم تقوم مطلوب؟ كده انا انت حاسس بايه؟ عايز تنام؟ يعني انت كده تمام. بس لا كده لا طبعا اولا دلوقتي حاسس ان هي رجعت جديده يعني من جوه رك حاجه تحس كده ان زي ما يكون ايه الدم ماشي في سكرت. سمكرت فعلا يعني انا سمكرت فعلا. سكرت يعني. عظيم. بس هو راح المفروض ينام بقى بعد البتاع دي. لا عندنا اكشن يا ريس، يلا عشان نجيب تحس فعلا ان الدم مشي في المخ اساسا بقى يعني. عارف احنا كنا محتاجين يوم ايه؟ يوم كنت بتطلع تنط على العربيه. حاسس بايه؟ عايز تنام؟ يعني انت كده تمام. بس لا كده لا طبعا اولا دلوقتي تحس ان هي رجعت جديده يعني من جوه رك حاجه تحس كده ان زي ما يكون ايه الدم ماشي في سكرت. سمكرت فعلا يعني انا سمكرت فعلا. سكرت يعني. عظيم. بس هو راح المفروض ينام بقى بعد البتاع دي. لا عندنا اكشن يا ريس، يلا عشان نجيب تحس فعلا ان الدم مشي في المخ اساسا بقى يعني. عارف احنا كنا محتاجين يوم ايه؟ يوم كنت بتطلع تنط على العربيه كده وتعمل شقلباظ. لا والله على فكره المفروض اصلا بعد كل اكشن او وقعه المفروض بقى فعلا ليك سيشن كده براكتيك يعني مثلا. فعلا؟ يس طبعا. نفس كبير. طلع. اقفل سنانك، اقفل شفايفك، نفس كبير لو سمحت. طلع. يس. وصلت لغايه فين؟ مش لحد هنا تقريبا. واو. حسيت بحاجه عملت تر. يس. من الشمال. نام على جنبك. كل لو سمحت. نام على جنبك كله. شبك ايدك. اقفل دي. نفس. طلع. واو. دماغك كده لو سمحت. اقفل دي. بسم الله الرحمن الرحيم. حط ايدك من هنا. فيري نايس. نفس كبير. طلع. واحد تاني مش واحد في الظهر. يس. واحد تاني. طلع. واو. نام على وشك.
نفس كبير. طلع. نفس كبير لو سمحت. طلع. نفس ثاني. طلعه. لو في حته بس فيها وجع جامد وهو بيعمل الكلام قول له علشان يحطها خالص، فاهم قصدي؟ اقعدوا دي درجة لو سمحت. مع انك مش عايز تقوم انا عارف. اقعد هنا وخلي بس كده. كل جسمك كده شوية. حط ايدك على وسطك. زق الكوع لورا. جامد جامد. ماشي. زق التاني. اقوى. اوكي. يس. يس. ضل. لا معلش بقى.